Bonjour et bienvenue dans une nouvelle vidéo sur votre chaîne Biologie TV. Donc ان شاء الله في هذه الفيديو غادي تكون اول فيديو يعني او لا بارتي زيرو ديال بيولوجي انيمال ولا بيولوجي دي زورغانيت انيمو او زوولوجي. دونك هذا موديول طويل بطبيعه الحال اللي غادي تلقاو بلي كينقسم لجوج ديال لي بارتي ديال لي زانفيرتيبري ou les vertébrés ou les invertébrés protozoaires et les vertébrés. دونك حنا غادي نمشيو يعني في الاول بصفه عامه نعرفوا شنو هي لا بيولوجي دي زورغانيت. يعني اول حاجه خصك تعرف بلي لا بيولوجي دي زورغانيزم كتنقسم لبيولوجي انيمال ولا زوولوجي وبيولوجي فيجيتال. دونك هادو بجوج بهم غادي تقراوهم في الاس 2. دونك شنو هي البيولوجي انيمال؟ البيولوجي انيمال كيف قلت لكم غتقراو على لي بروتوزوير لي زانفيرتيبري وكذلك غتقراو على لي فيرتيبري. شنو اللي غتقراو الاول، واش لي زانفيرتيبري ولا لي فيرتيبري؟ داكشي كيعود على حسب الاساسيد وعلى حسب يعني لونيفرسيتي اللي كتقرا فيها، لا فاكولتي اللي كتقرا فيها، وشنو باغيين باش يبداو يعني ديك الساعه الاساسيد كيتفاهموا. بالنسبه للبيولوجي فيجيتال يعني غتقراو على لي فيجيتو انفيريور اللي هما لي طالوفيت. الطالوفيت هو واحد يعني كيف قلت لكم فيجيتو انفيريور واللي كتكون لاباري فيجيتاتيف ديالهم سو فورم دان طال. لي كورموفيت عاوتاني هما لي فيجيتو سوبيريور ولا لي فيجيتو ايفولوي اللي يعني كيكون الشكل ديالهم هو الشكل يعني العادي اللي كنشوفو مثلا ديال ان فيجيتو بحال ورق، يعني بحال ورده ولا شجره، يعني كتلقى فيه لي فوي، كتلقى فيه يعني الغصن، كتلقى فيه كاع ديك لي زورغان اللي باينين اكستيريور يعني كيكونوا باينين. دونك ندوزو للبيولوجي انيمال ولا زوولوجي. دونك لوبجي ديتود غادي نقراو على لا مورفولوجي، على l'anatomie la physiologie. La morphologie غادي نديكريو لا فورم اكستيريور دو كور، يعني الشكل الخارجي ديال لو كور ديال لي زانيمو، باعتبار يعني باعتبار ان الانسان هو كذلك كيعتبروه ان انيمال، مهم بلا ما ندخلو في التخربيق. دونك نقراو على لا مورفولوجي، فاي مورفولوجي غادي تقدر تطبقها على لي زانيمو، تقدر تطبقها كذلك على لي فيجيتو، مي مهم دابا حنا في بيولوجي انيمال. دونك l'anatomie غادي تقرا على يعني لي زورغان كيفاش يعني كيف دايرين هنا رونسيني sur la disposition et les constitutions des divers organes internes، يعني ديك لي زورغان interne. Physiologie étude des rôles et des fonctions des organes et des appareils. يعني مثلا نعطيك مثال، مثلا فيزيولوجي كاين الكائن مثلا اللي كيمشي عنده رجلين، كاين اللي عنده ان ناجوار كيعوم، كاين اللي عنده مثلا دي سيل، على حسب فيزيولوجي على حسب الكائن واحد اخر كتغير لا فيزيولوجي. دونك يعني لي سيونس اللي تحتاجهم، تحتاج مثلا لومبريولوجي اللي قريتيها في الاس 1، تقدر تحتاج حتى ليستولوجي اللي قريتها كذلك في الاس 1، ليكولوجي غتقرا في اس 3 اس 5. مهم غادي نضرب يطلع عليها خفيفه ما تحش بها كاع، يعني داكشي بحال النشاط العلمي نقدر نقول لك ديال الابتدائي. دونك مهم لومبريولوجي ليتود لو ديفلوبمون دي زانيمو، راكم عارفين لي ستاد موريلا بلا سويلا طاطا. المهم كيفاش بدا من الاول يعني ان فيتوس تا ولا يعني ان نيتر باين، يعني كاركتيري عنده لي كاركتيرستيك كاملين ديال لو ميم اسبيس. ليكولوجي ليتود دي كاركتير دو لابيتا اي دي زانيمو، يعني علاقه الكائن مع الوسط اللي كيعيش فيه اللي كينتمي ليه، يعني لابيتا. systématique donc شنقول لك هذه فلسفه زايده. essayer de trouver les affinités et ressemblances entre les nombreuses formes animales et ainsi d'établir leur classification. donc مهم غادي تلقى واحد لا كلاسيفيكاسيون اللي كتعود على بزاف ديال الاشكال. مهم كل كائن غادي تلقى باللي عنده داخل في واحد لا كلاس. L'ensemble de ces disciplines permet de donner un aperçu global sur l'organisation des différents groupes animaux des animaux et les relations qui existent entre eux. يعني علاقة ما بين حيوانات من نفس النوع أو لا علاقة ما بين حيوان وحيوان آخر يعني من نوع آخر. Cette étude constitue à une classification naturelle qui aboutit à l'idée de l'évolution. L'évolution مهم بلا ما ندخل الجانب الديني. l'évolution بالنسبة للعلماء يعني كان كيقولوا بلي كان الكائن اونيسيلولير وما يبقى وقع اون ايفولوشن. كاين ايفولوشن يعني حتى نفس الكائن يعني مثلا نعطيكم مثال شي انواع ديال الطيور كيوقع له واحد ليفولوشن
مورفولوجيك، مثلا الشكل ديال اللسان ولا الشكل ديال المنقار ولا الشكل ديال هذا، باش كيتادابطا مع الميليو اللي عايش فيه. كذلك مثلا لي فيرتيبري مثلا، علاش مثلا كاين عند الحصان عنده مثلا رجل بديك الشكل، علاش حنا عندنا 5 الصبعان هو ما عندوش. المهم هذه هي يعني ليفولوسيون. المهم دابا نشوفوها من بعد. دونك l'objectif spécifique de l'élément du module biologie animale, c'est connaître un certain nombre de groupes animaux. غادي نعرفو حتى لي كلاسيفيكاسيون les groupes d'animaux. غادي تعرف بالنسبه لي vertébrés و les invertébrés. décrire comment les animaux associent leurs besoins، كيفاش غادي ياخدوا يعني كيفاش يقتاتوا، كيفاش ياكلوا، كيفاش يحتاجوا البوزوان ديالهم. واش حيت كاينين اللي مثلا كيكونوا اونيسيلولير ولا يعني كيفاش غادي يتغداو. وكاين لي كارنيفور لي زيربيفور etc. relie architecture et adaptation aux contraintes, complète les regroupements classification, définir et utiliser la terminologie et pouvoir disséquer des spécimens. دونك المهم يعني هادشي ديما كيديروه لنا يعني في الكور، مي ما كتحسش به بلي هادشي اللي كتقراه. ليسونسيال هو ان هذا هو لوبجيكتيف، هو انك غادي تقرا بيولوجي انيمال، غادي تعرف شي انواع ديال لي زانيمو بالنسبه لي فيرتيبري لي انفيرتيبري لي بروتوزوير، شنو الطريقه ديالهم باش كيتغداو، شنو الطريقه، شنو الفرق ما بين مثلا لي زورغان ديالهم، مثلا سيستيم ريسبيراتوار، سيستيم سونغان، سيستيم نيرفو، الفرق بيناتهم كي دايرين. هادشي كامل غادي نعرفوه يعني ان شاء الله في هاد لي فيديو الجاي. دونك كنظن بلي حد هنا غادي نوقف لا بريزونطاسيون ديال بيولوجي انيمال ولا بيولوجي دي زورغانيت انيمال ولا زولوجي. دونك كنتمنى باش الا بغيتوني نكمل تابعونا، دعمونا دي لايك دي كومونتير اي بيان سور ابوني باش ما يفوتكم حتى حاجه من لي فيديوهات الجايه. دونك بون شانس.